تخيل للحظة أنك تقف على حافة جرف، وقلبك ينبض بسرعة، وعقلك يدور في خوف مما قد يحدث بعد ذلك. الآن، ماذا لو أخبرتك أن هذا الشعور، هذا القلق الشديد، ليس شيئا يجب عليك محاربته، بل شيء يمكنك السيطرة عليه؟ ماذا لو كانت الحكمة القديمة قادرة على تعليمك كيفية تهدئة عقلك بغض النظر عن الفوضى المحيطة بك؟ ابق معنا، لأننا اليوم نتعمق في كيفية مساعدة الفلسفة الرواقية لك في إدارة القلق بشكل لم يسبق له مثيل. مرحبا بكم مجددا في القناة. اليوم سنتعرف على فلسفة خالدة، وهي فلسفة الرواقية. إذا كنت قد عانيت من القلق يوما ما، فأنت لست وحدك. في الواقع، قد تكون فلسفة الرواقية هي الأداة التي تحتاجها لتهدئة تلك العاصفة الداخلية. في عالم حيث يبدو القلق غالبا ساحقا، تقدم لنا فلسفة الرواقية حكمة قديمة للتعامل مع الفوضى الحديثة. سنستكشف تقنيات عملية يمكنك البدء في استخدامها اليوم لإدارة قلقك واستعادة سلامك والعيش بشكل أكثر عمدة. لذا، إذا كنت مستعدا لإيجاد بعض الهدوء الداخلي، فلنبدأ. القلق هو شيء يواجهه كل منا تقريبا في مرحلة ما، إن لم يكن بانتظام. ذلك الشعور بأنك محاصر في عقلك، أو غارق في المخاوف بشأن المستقبل، أو مسكون بأخطاء الماضي. نحن نتعرض باستمرار لقصف من الأشياء التي لا يمكننا السيطرة عليها: ضغوط العمل، وقضايا الأسرة، والضغوط الاجتماعية، وعدم اليقين العالمي. وعندما يضرب القلق، فإنه غالبا ما يكون مشلولا. قد تجرب التأمل، أو تمارين التنفس، أو حتى العلاج، ولكن بالنسبة للبعض لا يزال الأمر يبدو وكأن هناك فجوة. أنت تحاول تهدئة العاصفة، لكنها تستمر في العودة. إذن، لماذا يحدث هذا؟ حسنا، الطرق التقليدية، على الرغم من أنها مفيدة، غالبا ما لا تعالج السبب الجذري للقلق. تعلقنا بالأشياء خارج سيطرتنا، وقلقنا المستمر بشأن ما قد يحدث. ولكن ماذا لو أخبرتك أن الإجابات التي تحتاجها قد لا توجد في كتاب المساعدة الذاتية، ولكن في التعاليم القديمة للرواقية؟ ماذا لو تعلمت، بدلا من محاربة العاصفة، كيفية التعامل معها؟ دعونا نستكشف مبدأين أساسيين من مبادئ الرواقية التي صمدت أمام اختبار الزمن، ويمكن أن تكون فعالة بشكل لا يصدق في التعامل مع القلق: ثنائية السيطرة والتصور السلبي. أولا، ثنائية السيطرة. يأتي هذا المفهوم من إبيكتيتوس، الفيلسوف الرواقي، الذي علمنا أنه يجب أن نركز فقط على ما هو تحت سيطرتنا، ونقبل ما لا يمكننا تغييره. يبدو الأمر بسيطا، أليس كذلك؟ ولكن فكر في عدد المرات التي ننشغل فيها بالقلق بشأن أشياء لا يمكننا التأثير عليها: الطقس، أو سلوك الآخرين، أو الاقتصاد. هذه الأحداث الخارجية تثير قلقنا، ومع ذلك ليس لدينا سيطرة عليها على الإطلاق. بدلا من محاولة السيطرة على ما لا يمكن السيطرة عليه، يركز الرواقيون على الشيء الوحيد الذي يكون دائما تحت سيطرتنا: أفكارنا، وردود أفعالنا وأفعالنا. من خلال تذكير أنفسنا بهذا، يمكننا تقليل هذا الشعور الساحق بالعجز. مثال: لنفترض أنك على وشك تقديم عرض تقديمي كبير. يمكنك التحكم في مدى استعدادك، ومدى وضوح حديثك، وكيفية إدارة أعصابك، لكن لا يمكنك التحكم في رد فعل الجمهور، أو ما إذا كانت التكنولوجيا ستعمل بشكل مثالي. لذا، ركز طاقتك على ما يمكنك فعله. يمكن لهذا التحول البسيط في طريقة التفكير أن يقلل بشكل كبير من القلق. بعد ذلك، دعنا نتحدث عن التصور السلبي. قد يبدو هذا غير بديهي. لماذا يساعد تخيل أسوأ سيناريو في علاج القلق؟ لكن إليك الأمر. التصور السلبي، وهي تقنية يمارسها الرواقيون مثل سينيكا، تتضمن التفكير بوعي في أسوأ ما يمكن أن يحدث، ثم قبوله. الآن، هذا لا يعني التهويل. بدلا من ذلك، يتعلق الأمر بوضع الأمور في نصابها الصحيح. إذا تخيلنا أنفسنا نفقد وظيفتنا، أو نفشل في امتحان، أو حتى نفقد أحد الأحباء، فإننا نصل إلى مكان نقبل فيه حقيقة أن الحياة مليئة بعدم اليقين. من خلال الاستعداد الذهني لهذه التحديات، نتعلم ألا نخاف منها. وعندما نتوقف عن الخوف من الأسوأ، فإنه لم يعد يسيطر على مشاعرنا. مثال: تخيل أنك قلق بشأن امتحان قادم. بدلا من الهوس بمدى سوءه، تخيل نفسك تفشل فيه، ثم فكر في كيفية التعامل مع هذا الموقف. ما الذي يمكنك تعلمه منه؟ ربما تطلب المساعدة، أو تدرس بجدية أكبر، أو تغير نهجك. من خلال مواجهة أسوأ سيناريو في عقلك، يفقد قوته في شلك. من خلال الجمع بين هاتين التقنيتين، التركيز على ما يمكنك التحكم فيه، وقبول الأسوأ،
يمكنك إنشاء إطار ذهني أكثر مرونة في مواجهة القلق. الآن دعوني أشارككم قصة قوية توضح القوة التحويلية لهذه التقنيات الرواقية. في روما القديمة كان هناك جنرال يدعى ماركوس أوريليوس. على الرغم من كونه أحد أقوى الرجال في العالم، إلا أنه واجه قلقا وتوترا مستمرين. من الحرب إلى السياسة إلى الخسارة الشخصية، كان ماركوس غالبا ما يشعر بالإرهاق، لكنه لجأ إلى الفلسفة الرواقية لتوجيهه خلال هذه التحديات. في كتاباته الشخصية المعروفة الآن باسم التأملات، يذكر نفسه باستمرار بالتركيز فقط على ما هو تحت سيطرته، سواء كانت نكسة عسكرية أو خسارة شخصية. مارس ماركوس التصور السلبي وثنائية السيطرة كل يوم، ودرب عقله على البقاء هادئا بغض النظر عن الفوضى الخارجية. كان أحد أعمق الأشياء التي كتبها ماركوس هو هذا: لديك سلطة على عقلك وليس الأحداث الخارجية. أدرك هذا وستجد القوة. قدرته على الحفاظ على السلام الداخلي وسط الشدائد الهائلة هي مثال مثالي لكيفية قدرة المبادئ الرواقية على تحويل حياتك حقا. تخيل فقط، إذا كان ماركوس قادرا على إيجاد السلام في فوضى إمبراطوريته، فإننا أيضا يمكننا إيجاد السلام في صراعاتنا اليومية. لذا في الختام، إذا كنت تتعامل مع القلق، فتذكر هاتين الاستراتيجيتين الرواقيتين: ركز على ما يمكنك التحكم فيه ولا تخشى الأسوأ. احتضن عدم اليقين في الحياة بالقبول وليس المقاومة. من خلال القيام بذلك، فإنك تسلب قوة القلق للسيطرة عليك. تعلمنا الرواقية أن سلامنا لا يأتي من العالم من حولنا، بل يأتي من كيفية استجابتنا له. إذا وجدت هذا الفيديو مفيدا، فسوف يسعدني أن أسمع عن تجاربك مع الرواقية والقلق. هل جربت أيا من هذه التقنيات من قبل؟ أخبرني في التعليقات أدناه. وإذا كنت تبحث عن طرق أكثر عملية لإدارة التوتر وتهدئة عقلك، فتأكد من إلقاء نظرة على الفيديو التالي الخاص بي حول تقنيات اليقظة التي تكمل ممارسات الرواقية. شكرا لمشاهدتك، وابق هادئا أصدقائي.